بدينا التصوير تمرين الجمعة مع الضيوف 29 برضو حاضرين. مهندس مع 16 الليلة الجمعة، قول انت. 13/10/2023. الحمد لله شباب، 17 الصحافة مربع 17، وفي ضيوف من 16، من 21، من 20، من 29 حاضرين التمرين الفات من الامتداد برضو. هنا. والليلة استضافة جديدة من شباب الامتداد ما شاء الله. الليلة اللي عنده زول رايح بيلقاه. الليلة أي زول عنده زول رايح في الصحافة دي بيلقاه. الفيديو ده حينزل في الفيس، وأي زول عنده زول رايح حيكون لقاه الليلة. مرحب مرحب. أي زول عنده الليلة زول رايح بيلقاه. الليلة. هيك هناك برضو مجموعة. أي زول عنده زول رايح الليلة بيلقاه. كيف؟ تمام. لا الفيديو ده قلنا أي زول عنده زول رايح في الصحافة دي بيلقاه. بيلقاه. ان شاء الله بكره التمرين عندنا 21. لا لا ان شاء الله. 21 بالله عليك. باذن الله. ان شاء الله. مع العدس ده والله الا تاجله، الناس ما بتقدر تجي. ده الفريق ابو الجلا. ابو الجلا معاك ده؟ جليته من القرعة طوالي يا حليم، خليك من الشارع، مش وقع معاك طوالي. شوف القرعة طلعتك برا. لا حول. اول حاجة طلعت برا. عليك الله، انا قلت لك شنو مهند ده شنو؟ والله يا اول عارض. والله يا ابو الجلا اسمع، جلينا من محمود والله. وحياة الله ما في زول عارض غيرك. جلينا من محمود وقعنا ابو الجلا عصام. وقعت مع عبد الحليم، طلعت انا اسي المساكين دي الزنيب. حمودي ده دكانه قفله داير يلعب. ها؟ الليلة كان اي زول عنده زول رايح بيلقاه، ولا اي زول عنده زول رايح في الصحافة دي الليلة بيلقاه. اوه جابت لها والله يا معاذ، لا اله الا الله، جابت لها معاذ والله التمرين ده. الله يمرقك يا حليم. ما انت بس معاك الكوتش، لكن انت انا معاك زول. الفاتح يا خطر، الكوتش الكبير يا شرفتنا. كيف خبر؟ شرفتونا. اوه محمود يا محمود بطية. السادة الضيوف على 16. العمدة، العمدة الدومة، الدومة ده عمدة 17. ايوه تصور مع العمدة طوالي. 24 دي. لا ما شاء الله لنا 24 ما شاء الله. اي عارف صغير. كيف؟ خبر شنو؟ تمام. احمد. احمد الكبير يا شنو يا صابر جاي متاخر يا صبره شنو يا شمس غابت عادين. محمد يا سادة الضيوف يا جمعة يا جمعة جاي بيه بصلوا الليلة. الليلة أي زول عنده زول رايح بيلقاه هنا في 17. نايم ما شاء الله تبارك الله. تمرين خلاص قمت لحركاتك دي. هي هي اي زول عنده زول رايح الليلة بيلقاه. قلنا اي زول عنده زول رايح في الصحافة دي وانا بشوف بيلقاه الليلة. نازل برتب في النظام بتاع دكتور. اخينا كيفكم؟ تمام والله. يلا طيبين. ظبيا شنب يا اخر زول يا اخي، انا العب زول يقولون اخر زول. انا ما جاي ثاني، ما وقعت مع مهند. انا ما جاي ثاني زول. اخر زول. انور يا عم حسن. يلا تمام صح. ما تقول انت نخلي التعليم فاشل. الليلة بدر الدين خشيت معانا الفيديو اللي فات ما خشيت معانا. معليش نلعب لما تيجوا تلعبوا معانا نلعب معاكم ان شاء الله. ان شاء الله. هلا هلا شرفتونا. اوه معلم مصطفى. السلام عليكم يا ما شاء الله يا سلام يا سلام يا اخي، يا اخي واحد مدينة يا اخي. لا كان جيت الله حي. ما في كلام علينا نجم المباراة عم مصطفى بخيت. مصطفى بخيت نجم المباراة. ده حقة المريخات. ما في كلام، ما في كلام. الله يديك العافية يا اخي. نجم المباراة عم بخيت. 22 يا اخي. سيد مزمل يا مرحب بيك والله، مرحب بيك. شرفتنا يا بوجودكم والله.